c'est بينسات، نتقابلوا اليوم بعد عام كامل، و désolé كامتين عليكم على خاطر ما لقيناش وقت وزيد في cycle technicien. By the way، ان شاء الله يكون الفيديو اللي عملته لكم الاول عجبكم. اليوم باش نعمل لكم الثاني. كل عام واحد. تيكا وكبرنا. الكلوب باش نحكيو عليه اليوم هو اول club دخلت فيه في الفاك واللي هو INSAT Events. Donc ال club هذايا توا عندي مع 4 سنين، وال point fort نتاعنا هو l'image de marque نتاعنا وقداش نعملوا des événements، surtout باش نسميو les événements نتاعنا. اي واحد عنده فكرة نتاع événement يقول لي. آي راسي. اي راسي ما نجموش نعملو توا على خاطر ما عادش عندنا وقت، période examen ات. اي عيني. اي عيني كيف كيف ما نجموش نعملوه، الادارة ما عطتناش autorisation. يتبع. اي اي الناس الكل ما نجموش نعملوا برشا événement ات فرد وقت. Vu que الفيديو هذايا بدينا نخدموا فيها من عام الاول، donc ال président باش نحكيو عليه اليوم هو ال ex-président واللي ديما مشرفنا في les interviews الكل خاطر اجوبته قصار وواضحين. نشوفوا مع بعضنا كي سالوه على ال principale activité نتاعنا اللي هي les soirées. Les soirées, donc c'est des soirées معناها، d'ailleurs عملنا معناتها des soirées قبل و soirées des soirées الكل. La soirée نتاع عملناو صارت le 24 février. Les soirées باش نكملوا avec des soirées، la soirée soirée des soirées الكل c'est des soirées معناها. اما ديما ينسى papier mouchoir. معناتها tout ce qui وكي يسالوه زاد في نفس ال interview يقولوا له اكثر événement marquant عندك، شوفوا شنو يجاوبوا. Mais disons que اكثر معناتها نهار شنو نجمو نقول c'était marquant، نقول Students Empire، la soirée نتاع عملناو صارت le 24 فيفري. واو، Students Empire، احنا des étudiants و soirée تعملت في Empire في قمردون. Students Empire، tellement الاسم هذا original، ما دخلتش لل réunion باش نشوف كيفاش سميوه، دخلت المخ مهدي باش نشوف كيفاش. نعرف اللي برشا منكم باش يقولوا لي كيفاش دخلت المخ مهدي، اما مش باش نحكي لكم خاطر ما كانتش حاجة مزيانه برشا وفاتت كلها باتشيخ. بعد ما دخلنا المخ مهدي، كي ندخلوا لدار اي واحد membre اي ونحلوا الخزانة نتاعو باش نلقاو حاجة كبيرة. عليه برشا حوايج، برشا حوايج، حكاية وصلت معناتها اثرت فيا حتى في ال comportement نتاعي. يا ربي، قدوة l'événement ما عندي ما نلبس. Finalement بعد ما شفت هذا الكل مشيت عملت assemblée générale، لميت les membres الكل وقلت لهم علاش ليه ما نحلوش بوتيك ونبداو نعملوا في ال marketing تاعنا. اول نهار في ال rentrée قمت في الصباح قاعد قدام حوايجك وماكش عارف على روحك شنو باش تلبس. INSAT Events نلقاو لك الحل. Col V Events، col V نتاعو مش طالع برشا ومش هابط برشا. ام bien sûr الدنيا في الصيف سخونة باش تعرق، لازمك تبدل مريولك. Polo Events، couleur rouge يصلح لك كان عندك des muscles تحب توريهم، élégant تنجم تركح بيه برشا بنات وزاده برشا. وكان قصتها معك صاحبتك وضربك الشيح والبرد، نلقاو لك ديما الحل. Sweat-shirt Events، دفي روحك وفي زاده capuche ما تخليش المطر تصب عليك. واذا كان بردت عليك الدنيا اكثر، gilet Events، gilet بالقفالي كان سخنت عليك الدنيا نجم تحل. و bientôt on va lancer la nouvelle collection de lingerie à Evans. Soyez élégant, soyez intelligent et achetez à Evans. Donc وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساوش باش تحطوا j'aime وتابونيو رواحكم لل chaîne وتحطونا زاده في commentaire اي club تحبونا نحكيو عليه في الفيديو الجاي. Donc merci beaucoup و à l'année prochaine. Turn me up, yeah. I be like, yeah, baby. Whoa, whoa, now bring it back.